إن عدم وجود حركة إيمانية وعدم وجود مجتمع مسلم قوي سليم خطر كبير للوجود الإسلامي والعقيدة الصحيحة والحياة الإسلامية، فإن وجود الفراغ في شيء ضروري وفي مصلحة بشرية شيء غير طبيعي، شيء غير طبيعي لا يصلح للبقاء طويلا. إن وجود فراغ مدة طويلة ما يمكن، سيملأ هذا الفراغ بصالح أو فاسد، وقد يسبب ذلك نشوء حركة منحرفة زائفة كالحركة الخمينية، أستطيع أن أقول بكل صراحة وشجاعة، وقد يسبب ذلك نشوء حركة منحرفة زائفة فاسدة العقيدة والمنهج، سلبية هادمة مدمرة. ويعرف الدارسون تاريخ الديانات والدعوات والحركات وللتاريخ العام أنه إذا وجدت هذه الحركة المنحرفة فاقترن نشاطها ودعابيها بالتضحيات والمغامرات وبالتقشف ومظاهر الزهد وهتافات التحدي للطاقات الكبيرة ومواجهتها لتهديداتها وأخطارها بشجاعة وصمود، ونقضها للأوضاع الفاسدة السائلة في بعض أجزاء العالم الإسلامي التي لا تتفق مع تعاليم الإسلام وقيمه ومثله، ولو كان في ذلك نصيب كبير من الدعاية والمظاهرة ووسائل الإعلام الجبارة كان له سحر للنفوس. الحركة المنحرفة المغامرة الجرية المتحمسة إذ اقترنت بنشاط واقترنت بتضحيات كان لها سحر عجيب للنفوس. هذا ما يشبه به التاريخ القديم ويشهد به الواقع الجديد. كان له سحر للنفوس خاصة في أوساط المتعلمين وأنصاف المتعلمين المتألمين من الواقع المرير الذي تورطت فيه بعض المجتمعات الإسلامية. سحر لا يبطله بعض واعظ أو مقال كاتب أو استدلال منطقي أو بحث علمي. يشهد بذلك تاريخ الخوارج في القرن الإسلامي الأول، وتاريخ الباطنية والفدائيين في القرنين السادس والسابع الهجريين، وحكايات حسن بن الصباح وما كان يجري في مركزه قلعة قلموت، وتاريخ كثير من الحركات العسكرية الثورية التي ظهرت باسم قلب الأوضاع الفاسدة باسم الإسلام والإصلاح كذبا وزورا أحيانا كثيرا. وبعض الحركات والثورات المعاصرة التي استطاعت أن تجند ألوفا من الشباب في تحقيق معاربها السلبية وأهدافها الخطيرة، يضحون بحياتهم في سبيلها متطوعين مندفعين، وقد استرعت انتباه العالم واستجابت لها بعض أوساط المعنيين باليقظة الإسلامية والحالمين بمجد الإسلام الحالمين بمجد الإسلام وعظمته من غير أن ينقضوها نقدا بريا جريا في ضوء النصوص القرآنية والعقائد الإسلامية والدراسات المقارنة الأمينة للفرق المنتحلة للإسلام. ويعرف قادة المسلمين وفكروهم أن السيل لا يمسكه إلا سيل مثله. والتيار لا يدفعه إلا تيار أقوى منه. وواقع العالم الإسلامي ومعذرة اليوم في الجمود والاستنامة والإخلال إلى الراحة وعدم وجود دعوة إيمانية قوية وروح التضحية والفداء في سبيل العقيدة الصحيحة والأهداف الصالحة وعدم الاكتفاء العسكري والفكري نذير خطر دائما وممهد الطريق للوقوع في شبكة هذه الدعوات المنحرفة الزائفة التي يجد فيها شباب المسلمين والمتذمرون من الأوضاع الحالية تلبتهم ومنشودهم وما يرضي طموحهم ويزيل قلقهم، وإن كان ذلك كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجد شيئا وجد الله عنده فوفاه حسابه. ولكنها نفسية الإنسان والحقيقة الأليمة التي يجب أن ينتبه لها كل معني بحاضر الإسلام ومستقبله وسلامة العقيدة وصحة التفكير والإيمان بالله ورسوله وتعاليمه. إنما لما زرت إيران على رأس وقت للرابطة وكان لي لقاءات مع علماء الشيعة، قلت لهم لما طلبوا منا توحيد الكلمة ودعونا إلى الوحدة الإسلامية قلنا لهم يد واحدة لا تصفق. وأنا أجيب أضم إليه قولي أن يدين كذلك لا تصفقان إلا إذا كان عندهما إخلاص وحرارة
وحماس. فأنتم إذا لم تتنازلوا عن الطعن في الصحابة رضي الله تعالى عنهم، فكيف نستطيع أن نختلف معكم وأن نكون صفا واحدا؟ إن أحد الإخوان إذا طعن في والدي رحمه الله وفي جدي وفي أحد أجدادي وفي أشياخي أنا لا أحتمل ذلك، فكيف أحتمل الطعن في أم المؤمنين السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي وحبيبة النبي صلى الله عليه وسلم، وفي والدها، وفي أمير المؤمنين عمر الخطاب والعشرة المبشرة؟ فأنا قلت لهم يجب أن تقوموا بخطوة ثورية جذرية في معتقداتكم وفي معاملتكم لأهل السنة، فإذا تقدمتم، فإذا خطوتم هذه الخطوة إذا ننظر.